مناسب. اما ملي تهضر معايا هنا بقى تقولي لي داكوستا ولا ما عرفتش كيقولوا لي. داكروز. راه هو اللي دار الهضرة، ما بغيتش نسمعها حتى واحد ما ديال شي واحد. وماشي هو اللي دار، كان على راس الادارة التقنية وهذوك اللاعبين كانوا تما في هذيك الوقيته. دابا ايمان جيتي انت في الطريق. بلاتي. خرجت عليه الدم، جيتي في الطريق. هذوك اللعابه. جيتي قبيلة انت في الطريق. هذوك اللعابه يقدروا يكونوا ديال الصمادي، يقدروا يكونوا ديال حسينه. مثلا. شوف، يقدروا يكونوا ديال دراري خدامين تما في l'école وخدامين كيضربوا تماره، هما اللي ديالهم، هما اللي خدموا مع دوك الوليدات، دوروا معاهم فاش كيمشيو في الطاكسي، دوروا معاهم فاش كيمشيو في الطوبيسات وكيجيو. ما تقولش لي انا سميتو directeur technique، directeur technique، بعدا directeur technique. انا قلت واحد القضيه، الله يرحم والديكم، انا بعض الاسماء ما بغيتش نبقى نسمعها هنا في الراديو، وانا عندي بقاوش تقولهم لي، باش تهضروا معايا يقولوا لي واحد السيد خدام في واحد البلاصة وصافي. انا هاد directeur ديال هنا ومدير ديال هنا وتي ما بغيتش نسمعوا، الله يرحم والديكم. صافي، نهار اللي غنوصلوا للمعقول ونوصلوا للقانون ونوصلوا للعقاب ونوصلوا للقرارات الصائبه ونوصلوا، مرحبا بك، اجي هضر معايا في اسمي. اما دابا هنا راه كنتوكلوا على الله، حنا براسنا دابا هنا راه كنجيو تنشرحوا هادشي ديال الكره، والله ما كنعرفوا اش غادي يوقع. كاينه فوضى عارمه، كاين تخربيق، كاين فراقي بلا رؤساء، كاين فراقي كيتسالوهم الفلوس، كاين اللي ما عندهمش يمشي l'hôtel، كاين اللي باقي اللعابه ديالهم ما وقعش ليهم ولا ما عرفت هذا اش من و dernièrement واقيلا كاع سمعت واش عندك هذا الخبر، شي حكام واقيلا داروا شي، ما عرفتوش عندك ولا ما عندكش. السي محمد الكزاز اللي قدم استقالته. المهم راه شوف، خصك تسول علاش قدم استقالة. لا، راه هو كتبها، شرح. هو قال بعد استخارة الله سبحانه وتعالى وبعد داك الشيء. دابا انا خليتها هنا. حنا غاديين كان حيت راه ما عمر شي واحد استقل غيقول لك علاش استقليت. انا كتنوض الصباح وكتبقى تقول اش غادي تسنى. تسنى. تسنى من هذه الفرق المغربية اللي هي مشاركة، اش غادي يقول لك؟ الرئيس مشى، الجامعي مشى ديال الماس. بلاتي. بحال كيف مشى النصيري في شهر 7. لا، مشى الجامعي في سميتو، فرقه دخلات وربحات ب 3-0. تا راه ما مشاش. لا، كنقول لك انا إيه؟ انا شوف. De loin، de loin. هذاك الشيء اللي كتب يستقيل. اللي قال. اللي قال، اللي اعلن. كاع اللي قال. اذا انت كتقول لي ودابا انت هادشي كله ومازال كتناقش معايا، كتقول لي انا بالنسبة لي. واش شفتي؟ انت حيت صحفي معني بالامر، قلتي مال وهذاك المواطن اللي كيتلقى مصاوي بعيد، كاين في الدار البيضاء وكاين في المصاوي، غيقول لك انا ما شغليش في هذا الشيء، بغيت فرقتي. واخا لا. ولكن غادي يقول لك ملي غتسول يقول لك السي فخر الدين راه الرئيس استقل. اييه. ياك؟ اذا انت زعما حيت انت متمكن وخطير انت في هادشي ديال المباحث وهذاك الشيء. شكون؟ انت تقول لي خطير والو في المباحث. ترى الماتشات اللي دازوا، الماتش الاخراني مع حافية كوناكري، كاين فئة من المتتبعين الوداد كتقول لك راه كاين تحسن، الوداد بنات دارت اللعب. كاين فئة اخرى كيقول لك واخا كاين هذا التحسن ولكن ماشي مقياس حافية كوناكري. واش الماتش ديال اليوم حتى هو مقياس تحكم فيه على الشكل اللي غتشوف به الوداد؟ مقياس تحكم فيه، وانما انت دابا دائما الادوار تختلف والاذواق تختلف والاراء تختلف، كاع الاشياء تختلف من الفئة لفئة اخرى. فضد حافية كوناكري شفنا واحد المباراه، شفنا واحد الخصم المستوى ديالو، شفناه كيفاش ظهر وداك الشيء. ولكن اليوم واش غادي تلقى داك l'espace اللي لقيتيه عند حافية كوناكري؟ واش غادي تلقى الفراغات؟ واش تلقى مساحات؟ اخطاء. تلقى السذاجه. واش انت هضرتي واش تلقى؟ كاين دابا واحد القضيه، هادو لاعبين اللي في البطولة كاين هناك اشتباه، انا نقول لك. تشابه. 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 كاين تشابه حتى في la qualité ديال le jeu وديال الا استثنيتي واحد قلة قليله من اللاعبين، كتجي تشوف كتلقى بانه ما غاديش تلقى فرق. وواحد القضية اللي انت تكلمتي عليها وهي السذاجه، واش نهضة الزمامره يدخل ويخلي لك فراغات بحال اللي خلاهم لك، يعني كيف كنقولوا حافية كوناكري؟ هذا هو. اذا انت اليوم مباراه، انا عارف بان لا المدرب ولا اللاعبين عارفين بانهم كتنتظر مباراة صعيبه، حيت tant que باقي ما لعبتيهاش وساليتي راه مباراة كتبقى صعيبه. الا كنتي دابا على الورق وشتي الوداد الزمامره، كل واحد فينا غادي يهز قلم وغادي يعطي انتصار لواحد الفريق. في الاخير الا خدينا الوراق ديال كاع هاد الناس غنلقاو الاغلبية. الساحقة كترشح فريق الوداد للانتصار. لا هو اللي غيستقبل واللعابه اللي عنده. وغتلقى 1% ولا 2 عاطي الزمامره، كيف كنقولوا حنا كنخليو ديك النسبة ديال la chance ديال الحظ اللي هي 1% وكتلعب دور مهم. تصور معايا ديك 1% كتلعب دور مهم. وراه وقعت البارح الارسنال، هذاك gardien de but جبد شي كواري ما كيتجبدوش بحال داكشي ديال ال hand، جبدهم برجليه. نفس الشيء بالنسبة لوطارو، هذاك الفريق اللي لعب مع الانتر كان خصو يخسر بواحد 2 ولا 3، grâce au gardien de but قدر يخسر بواحد. فاليوم انا كنقول لك تقدر تدير كاع هاد المسائل وكتبقى مباراة اللي ما مربوحاش تتسالي في 90 دقيقة، ما كتعرفهاش كيفاش عاد تقدر تربحها. امتى غتسال هاد المباراة؟ الا سجل. عقل انا نقول لك الا سجل امتى غتسال على الوداد زعما؟ امتى غتسال عليها؟ الا سجل. الا سجل، الا فريق الوداد دخل وضغط وفي اي عملية اولى ولا ثانية قدر يختم بواحد الهدف، غادي يتفرج على نهضة الزمامره انهم يخرجوا يبحثوا على تعادل، وغيكون بامكان فريق الوداد على انه يضيف اهداف اخرى. هادو هما المباريات هكا كيتلعبوا. ندوز معاك لجهة نهضة الزمامره، حتى هو من خلال هاد اربعة المباريات اللي شفتي اللي بدا البطولة، صحيح مع السي عزيز كركاش نهضة الزمامره فريق صاعد، ما دارش ميركاتو زعما اللي جاب شي لعابه مثلا الاسماء اللي باينة انها مثلا عندها تجربه في البطولة وداك الشيء، ولكن من خلال هذا المستوى اللي شفتيه في اربعة المباريات فخر الدين، كيفاش كتوقع انه غادي، واش غيجي يوقف يخرج باقل الخسائر ولا غيجي؟ دابا راه عرفتي اش درتي لي دابا؟ شنو هو؟ نعاود عاوتاني. عاود ماشي مشكل. في الاعادة افاده ماشي مشكل. لا علاش؟ ايوا راه هضرت منير، قلت لك بانه الزمامره الاعادة الاعادة افاده. لا ما افاده والو، ما تمحنيش تلحقت لك حني انايا. شرب الماء، شرب الماء. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. سمعت صنتي يا منير، ديما كنقولها لك انا هضرت على الزمامره ملي كنكون نهضر انا دائما في السؤال ديالك انت عندي فيه جواب جواب جواب. انا قلت لك بان الزمامره شفناها في الماتش ديال المغرب الفاسي، ختمتها لك. واش هذيك الزمامره اللي شفناها في المغرب الفاسي اللي هو ماتش واحد؟ انا قلت لك الماتشات باربعة البطولة ماشي ماتش واحد. اربعة الماتشات لا كنبقاو à part. لا ماشي à part. لا à part. وانت مرة كتقول لي ما ناخذوش بمقياس، ومرة اخرى كتقول لي à part، لان الماتش الاخراني هو الزمامره، هو المغرب الفاسي. لا شوف شوف، حيت هنا كاين فرق. اسمح لي. le niveau en général، le niveau en général. لا بلاتي، الماتش الاخراني علاش كنمشي انا على ذاك le dernier match؟ ما كنبغيش ما نبقاوش دائما انا نرجع معاك للوراء. رجعت معاك الزمامره قلت لك غادي ناخذوا ذاك الماتش ديال مولوديه وجده ديال ماس، هو اللي dernièrement شفت انايا وما عرفتش، واخا هكاك ما قنعونيش، ما قنعونيش انا صراحة. كانوا بامكانهم تكون هزيمة، كان بامكانها تكون هزيمة. نحول لك السؤال بطريقة اخرى في خالد الله يحفظك. انا جاي دابا هما خسر بعض القضية. جميع الاندية المغربية اذا استثنينا بعض الفرق كاع اللي كيجيو للدار البيضاء هنا، وهذه بشهادة ديال الجماهير كامل، كيكون عندهم توقيت اخر، عندهم واحد القضية في la préparation ديالهم لهاد الماتشات كتكون ما كتكونش عادية. Sois sûr et certain كون مشيتي انت دابا مستخفي للزمامره وشتي التحضيرات وشتي هذا، غادي يبان لك بانه غيوجدوا الماتش ديال الدار البيضاء، ديال الدار البيضاء ديال امام الجمهور، وكل واحد كيبغي يقول هذه مناسبة فين انا ندير un bon match، علاش لا، علاش لا نكون واحد النهار، فهمتي؟ يعني احتمال تلقى صوره عكس داك الشيء ديال الماتشات الاخرين اللي دازوا. لا ولكن عكس، انا معاك، انا كنقول لك بان un match باقي ما منتصرش فيه tant que باقي ما لعبتيش وساليتي، ولكن tu crois انت بانه المدرب ديال الوداد ولا اللاعبين ديال الوداد راه عارفين بانهم c'est un match qui n'est pas facile، لانه غادي يكون فيه الضغط، ولا بغى يسهل خصك تسجل، حيت غيكون فيه بزاف ديال les détails. على الوداد ما نبقاش انا chaque fois مونين نجي انا وياك هنا ونجبدوها من بركان لا، ناخذوا هذا ديال حافية، ناخذوا هذا ديال حافية، وناخذوا الماتش الاخراني اللي لعبت الوداد ديال البطولة الا بغيتي مع بركان، مع نهضة بركان، مع نهضة بركان شفنا ولكن كان الفريق منقوص ب 10 ديال بواحد 10 ديال اللعابه، parce que ما درتيش la différence. ماتش اللي كان équilibré، ما normalement البارح احنا مزيان اللي كنهضروا دائما. كاسيميرو خرج بانت la différence، بانت la différence، ما بقاتش هذيك اليونايتد surtout هو كتبان 11 ضد 10. زاد كمل. انا كنت كنتمنى على ان المدرب كان مطور يرجع مرابط لتما، يرجع مرابط لتما وبغى يعلم. ويبقى يدار معاهم تما. ونقدر نقول لك بان المرابط غادي يعطي un plus l'attaque. ما عليناش، كتبان la différence ملي كيخرج شي لاعب. اذا نمشي معاك لحافيه كوناكري. حافية كوناكري c'est un match اللي داز كيف كنقولوا حنا بالسلبي بداك الشيء ديالو كامل والايجابي ديالو. ما غاديش نبقاو نناقشوا هادو كيقولوا حنا كون كانت شي فرقه حنا، لا. دابا الماتش سالا، الوداد ماركات 3-0، ضيعات بزاف دارت. دابا دخلتي عاوتاني المنافسات ديال البطوله، وسبحان الله العظيم حنا عشنا هادشي منير، المباريات ديال البطولة تختلف بتاتا على الماتشات ديال غير باش نرجع لك القضية ديال نهضة الزمامره. نهضة الزمامره نقولوا فريق صاعد، واش العطاء ديالو، الدخلة ديالو في الدورة الاولى ماشي هي الدورة الخامسه. c'est vrai. surtout اللي جيتي معاه. c'est vrai. donc كتوقع شي حاجه. شكون المدرب؟ فكرني. كركاش. عزيز كركاش. كركاش n'est pas mauvais من ناحية هذا école belge، تا هو كيعتمد على كيف كنقولوا حنا schéma tactique. هادو مدربين كيعتمدوا بزاف على schéma tactique. الوداد نهضة الزمامره اليوم مع 6:15. من بعد لقاء قمه. بركان والجيش. الجيش الملكي نهضة بركان بملعب البشير بالمحمديه. فريق جايب. ودابا ها حنا كندويو عليها، وغادي يخرج دابا من الملعب ديالو فريق الجيش الملكي، كي غادي يدير من بعد الهزيمة ديالو، الاقصاء ديالو المر من كاس افريقيا، كيفاش غادي يكون اليوم؟ كاينه العودة ديال داكروز الادارة التقنيه. شكون؟ رجع داكروز الادارة التقنيه. شكون داكروز؟ l'ex entraîneur. اللي كان مدرب العام اللي فات. اللي كان عند الجيش. ما معنى ذلك؟ هو كان في الادارة التقنيه. ملي مشى فان دير بروك جا خد l'équipe première. ملي تحصى من دوك الواجهات العام اللي فات تم الاقالة ديالو. كيفاش كتشوف هذه دابا؟ واش نشوفها بطريقة مغربية ولا بطريقة مؤسساتيه؟ شوفها باش ما بغيتي. كيفاش كتشوف انت دابا هذا؟ انا نعطيك جوج شوفات والمتلقي اختار اللي بغى. الطريقة المؤسساتيه، الادارة ديال les FAR مثلا العام اللي فات ملي هبطوا داكروز l'équipe première من بعد الاقصاء. القضية نجحات. مشات مع l'équipe، مشات مع داكروز، ولكن ملي مشاو وقفات في الاخر مع داكروز. ملي وقفات جابوا عبد الصمد باش نتفادى، جابوا الصمادي وعموته. ملي جا داك الضغط donc خص يكون التغيير. جابوا دا الصمادي ودا عموتة وداكروز. لا، ملي مشات داكروز مشات جات دا الصمادي، جات دا الصمادي ودا عموتة ودا الخلفي، وما يدوا البطولة وداو البطولة. فقلت امام ذاك الضغط الجماهيري تم الاستغناء على داكروز، جاو المدربين اللي جاو كملوا. نقول اسيدي الادارة شافت ان داكروز دار خدمة في الادارة التقنية رجعوه، ولكن اللي جيت نفكر فيها بطريقة مغربية بحال جاو بغاو يوقفوا شي فزاعه لنصر الدين النبي او ذاك ال compte à rebours بداية النهاية. رد بالك le compte à rebours كتبها قراها. ما تنساش داكروز راه دوك اللاعبين اللي كانوا ديك العام راه كانوا دازوا على ديالو هو اللي كونهم، دازوا على يديه. لا هو اللي عشنهم. حنا راه في pâtisserie، هو اللي دار ديك غريبة والفقاس، هو اللي صيبهم. دابا قولي لنا ال commentaire ديالك على الموضوع ديالو. انا غنسكت باش تقول رايك ديال داكروز ولا ديال لا ما قلتش ديال دازوا على يديه في الادارة التقنية. تقول لي الادارة التقنية، الله يرضي عليك لما قلت خليني نهضر معاك. هاد التخربيق اللي كنسمع دابا شنو هو دابا؟ هاد ها حنا كندويو عليه. ها دابا هاد الجيش الملكي ديالي اللي كتعذب راه مؤخرا والله العظيم الا كاين فراقي في المغرب اللي كنا كنحترموه سميتو، ولكن في الاخر هاد الاختيارات انا بعدا والله العظيم الا كتضرني في خاطري. داكشي انا ما بقيتش كنبغي نتكلم. باش تقول لي انا ارجع، ما معنى تقني، مدير تقني، ما معنى ذلك؟ كت préparer لهاد سميتو نصر الدين النبي، هاد le départ، le départ باينة. ويقدروا يكونوا ما كي préparer وش ليه. شوف منير، انا واش زعما غيديروا نفس الغلطة ديال انه غيجي مدرب عاوتاني نفس هذاك؟ راه ما كاين لا غلطه لا والو، ما كاينش الاغلاط هنا. tant que كتقصري هنا ما كاينش الاغلاط. راه الاغلاط كاينين في شي الاغلاط ملي كتشعلي التلفزيون، بحال شعلتي دابا التلفزيون تفرجتي تما فين كاينين الاغلاط. الا غلطتي كتعدي، الله يرضي عليك. ما بغيتيش تبقاي. واليوم عاوتاني في هاد l'Europa League اللي غتلعب الخميس وهذا حتى هنا كاين الاغلاط. اما بطوله ديالنا حنا ما فيهاش الاغلاط. ملي كتغلطي ما كتسلخيش، حيت ما كاينش اللي غيسلخك. هذاك اللي غيسلخك جاي عندك تا هو متحطاح. فراقي اللي غادي يربحوك ب8 ولا 9 وغيشوهوك ما كايناش. غادي يقدر كاع يجي يربحك 1-0 ناقصه بلعاب وجوج، ولا يخسر معاك كاع ويخسر معاك، يقدر يربحك. parce que ما كاينش l'équilibre. بطوله ما كتعرفش l'équilibre. بطوله كيمشي في فرقه كتربح، هنا كتدخل كتخسر، كتخرج كتعادل. le niveau راك شتيه، بقاش تقولي لي انا راه داير القانون، دايرو عند الناس، دايرين القانون. انا ملي كنت كنهضر معاك على المرابط والتغييرات كنهضر وانا عارف اش كنقول، كنهضر على فرق محترفين والناس اللي غياخذوا قرارات في واحد الوقت.